السلام عليكم. كلنا قد نكون شاهدنا في العديد من أفلام الخيال العلمي وجود أنفاق وأنابيب طويلة في أعماق باطن الأرض أو فوقها، وبداخلها كبسولات تنقل البشر لأداء مهامهم اليومية أو البضائع لأبعد المسافات خلال دقائق أو ساعات معدودة، حتى لو كان مقر العمل في قارة أخرى. مثل هذه المشاهد كانت تظهر في الأسلوب السينمائي لهوليوود، ولكن هل يمكن فعلا بناء مثل هذا النظام المتطور للنقل؟ الهايبرلوب نظام نقل بسرعة فائقة من خلال السفر في حجرة تحوم داخل أنبوب مفرغ بسرعات تصل إلى 1220 كيلومتر في الساعة، ويشبه إلى حد كبير التكنولوجيا المتقدمة في القطارات المغناطيسية عالية السرعة في اليابان وألمانيا. أطلقه رجل الأعمال الأمريكي إيلون ماسك بالاستناد إلى مبادئ تعود إلى 100 عام. فدعونا نعود إلى الماضي ونرى ما الذي حدث. كان المخترع البريطاني جورج ميدهيرست في القرن الثامن عشر من أوائل الأشخاص الذين تخيلوا نموذجا أوليا للهايبرلوب. قدم ميدهيرست، الذي كان رائدا في استخدام الهواء المضغوط كوسيلة للدفع، براءة اختراع لنظام يمكنه نقل البضائع عبر نظام أنابيب حديدية في عام 1799. وفي عام 1845 قامت سكة حديد لندن وكرويدون ببناء محطة شحن تجريبية، حيث تم إنشاء فراغ بين القضبان والقطار، مما تسبب في دفعها للأمام عن طريق الضغط الجوي، على الرغم من التخلي عن تجربة سكك حديد كرويدون بعد ذلك بعامين. في عام 1909 كتب عالم الصواريخ الأمريكي روبرت جودارد مقالا بعنوان حدود النقل السريع، حيث وصف قطارا سيسافر من بوسطن إلى نيويورك في 12 دقيقة فقط. على الرغم من أنه لم يتم بناؤه مطلقا، فقد تضمن المشروع بعض اللبنات الأساسية للهايبرلوب. وبعد الحرب العالمية الثانية جرت محاولات لبناء نظام مشابه للهايبرلوب، ومع ذلك كانت تلك المشاريع تتوقف في النهاية إما لنقص التمويل أو لتكلفة البنى التحتية العالية. في أوائل العقد الأول من القرن الحادي والعشرين صمم داريل أوستر الرئيس التنفيذي لاتحاد ET3 الأمريكي قطارا مغناطيسيا تتحرك فيه كبسولات بحجم السيارة في أنابيب مرتفعة. تم تسجيل براءة اختراع في عام 1999، ومرت السنوات فجاء عام 2012 وذكر ماسك لأول مرة الهايبرلوب، إلا أنه لم يكشف عن التصميم الأول إلا في أغسطس 2013، حيث أوضح ماسك كيف سيتكون نموذج الهايبرلوب من كبسولات مغلقة تحتوي كل منها على ما يصل إلى 28 شخصا، تتحرك عبر نظام من الأنابيب. في السنوات بين 2013 و 2020 بدأت مجموعة قليلة من الشركات، بما في ذلك فيرجن هايبرلوب وزيليروس، العمل على تطوير هايبرلوب من تصميمات ماسك. وفي مارس من عام 2017
عرضت شركة فيرجين هايبرلوب الصور الأولى لموقع تطوير هايبرلوب الذي تم بناؤه في صحراء نيفادا بقطر يبلغ 3.3 متر وطول 500 متر. وكان هذا الموقع هو الموقع الاختبار الكامل والنظام الكامل الوحيد في العالم. بعد عرض تصميم المشروع في جميع أنحاء العالم وإجراء عروض توضيحية لتطبيق الركاب، أجرت شركة فيرجين هايبرلوب بنجاح أول اختبار للركاب في أكتوبر 2020. يدور نظام هايبرلوب في جوهره حول إزالة الأمرين اللذين يؤديان إلى إبطاء المركبات العادية: الاحتكاك ومقاومة الهواء. للتخلص من الأول تحتاج الكبسولة إلى التحليق فوق مسارها، مما يجعل هايبرلوب قطارا مغناطيسيا. أما للتخلص من الثاني فيتم تفريغ الأنابيب كليا من الهواء وتكون مغلقة من الطرفين ويكون داخلها كبسولة، فبمجرد اكتمال تفريغ الأنابيب من الهواء كليا تقوم التقنية برفع الحجرة التي تقل المسافرين أعلى قليلا من السكة الحديدية عبر الموجات الكهرومغناطيسية. الشيء الجيد هو أن هايبرلوب مستدام ذاتيا تماما، حيث أنه يعمل بالطاقة الشمسية التي تكون بشكل ألواح على الأنابيب التي تسير فيها الكبسولات. لم يكن إيلون ماسك يريد بشكل خاص أن يبدأ هو بالعمل على هايبرلوب، إذ أن مالك شركتي تسلا وسبيس إكس الشهيرتين ليس لديه الكثير من الوقت للعمل على تقنيات جديدة. وإصرار الرجل على أن يكون المشروع بأكمله مفتوح المصدر وتقوم به مجموعات مختلفة من الفرق والشركات وغيرها في مناطق مختلفة من العالم وينشرون نتائجهم ليستفيد منها أشخاص آخرون، دفع عددا أكبر من الشباب وأصحاب المبادرات للدخول في هذا المضمار، مما سمح بانطلاق شركات ناشئة كثيرة تعمل على تطوير هذه التقنية. كما هو الحال مع أي وسيلة نقل جديدة، هناك العديد من العقبات التي يجب على هايبرلوب أن يجتازها قبل أن يصبح خيارا ثابتا وآمنا ومعتمدا للخدمات عالية السرعة. وهنالك 3 مشاكل رئيسية: تطوير التكنولوجيا، والجدوى التجارية لبناء وتشغيل خط ميسور التكلفة، والوقت اللازم لتطوير الحلول وإجراء الاختبارات والحصول على الشهادة المطلوبة. إضافة لذلك هنالك بعض الشروط في التصميم، فتصميم هايبرلوب يتطلب منه السفر في خط مستقيم فقط، لأن التكنولوجيا حسب التصميم هي وسيلة نقل سريعة تتسارع أحيانا إلى سرعة أكبر مما يمكن للإنسان التعامل معها، وعلى هذا النحو يجب أن تكون الأنابيب في مسار مستقيم لتجنب أي حوادث غير مرغوب فيها. وأيضا تتطلب التقنية أن تكون الكبسولات متباعدة بمسافة 8 كيلومترات، في حين أن هناك فرامل طارئة لكل كبسولة. تجمع هذه الشركات الملايين والملايين من الدولارات في التمويل، وتحصل على مساحات كبيرة من الأرض من أجل توفير ما تريده، وتثبت أن النظام قد يصبح عمليا جدا في المستقبل القريب. فهل سوف نرى الهايبرلوب يتم استعماله على نطاق واسع في العالم؟